احنا كفره. زين يا okay، انا كافره، انت مسلم، ارحمني ارحمني. ما يرحم، الاسلام ما عنده يرحم، ما انسانيه. يرحم. والله ما يرحم. يعني ليش؟ ما يرحم. ليش؟ ليش والله ما وقت يرحم. يعني هو هذا عراقي وانا عراقية، ليش يجي يقتلني؟ اللي يجوز تعرف ليش يبيع ليش طالب، ليه طالب حرية، يريد يظل مستعبد، يريد يظل اخوان، يريد يظل مستعبدني الى مدى العمر. ليش؟ عبالي يظل واحد يقبل يبيع عرضه، انا عرضه، انا عرضه، يعني اكو واحد يقبل يبيع عرضه. بس انت تعرف ليش هيك جاي يسوون؟ على مود منو؟ منو؟ انا هذا حجابي شنو؟ اسلامي لو لا؟ هذا حجابي شنو هذا؟ هذا حجابي شنو؟ هم انا متدين؟ هم اني تابع لاحد؟ انا تابعه للناس الفقراء، ما تابعه لاحد. انا هم انسان. هذا حجابي ايش بيه؟ حجابي زينبي لو لا؟ حجابي بيه شيء؟ لا. مشوه صورة شيء؟ بس قولوا لي، قولوا لي شنو هذا حجابي ايش بيه؟ لا. اخاف يقولون علي، يقولون هاي ملثمه، هذا وجهي. يلا انا مو ملثمه. بدون العالم. اهلا وسهلا، انا قابله باي واحد يجي، بس عندي اثنين بنات ما عندهن ام، اذا يردون اجيبهن وياي حتى يقتلون سويه، لان هن ما عندهن احد بس انا والله عندي اثنين بنات، اللي يجي يقتلني اهلا وسهلا.